قلة احترام صراحة. لا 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 لحظة، انا ما انا قلت هضلني تشبه رجلي. يا جماعة، يا نورس دقيقة بس، يا نورس شو عم يصير؟ ليش عم تحكي هيك مع بعض؟ فرحان عم بحكي معك. ليش عم تحكوا هيك مع نانسي؟ نانسي روقي شوي، روقي. شو عم تقول؟ شو عم تقول؟ يا بنتي انتوا اثنيناتكم تعالوا، اثنيناتكم. أرهان نزل من ال live. اسمع اسمع اسمع، اعمل مثل امبارح واتركها وتعال لعندي حتى نفض امورنا ومشاكلنا. يا انا ما بقى طالعه معك. انا شو سويت؟ انا ما بقى طالعه معك، قلت لك انزل من ال live، انا ما بقى طالعه معك، يلا bye. قلت لك انزل من ال live ولا لا؟ أنا قللت من احترامي. لا انا ما سمعتك، انا ما سمعتك. قللت من احترامي. هلا انت لو كنت طالع مع حدا وقلل من احترامك بقبل؟ لا انا هلا بدي احكي معك. بلا احترام هاي البنت، كثير بلا احترام. حقك عندي والله guys، عن جد كثير بلا احترام. العمى شو هيدا؟ انا حبيبتي انا عمري 24، مني ولد، مني جاي اتولدن هون، طلعتي لي تحطي لي، تقدري تقولي لي sorry، شو هالمستوى الخايس هيدا؟ ما فهمت مستواك كثير، مستواك.